السلام عليكم، صباح الخير او مساء الخير على كل اللي بيشوفونا. النهارده بقى بدون اي مقدمات، زي ما انتوا شايفين هنعمل دبابيس الكوكي، وممكن تعمليها كمان بفرخة كاملة بس تكون حجمها صغير شوية. يعني ممكن كيلو، كيلو وربع، هتطلع معاكي حلوة قوي، واعمليها بنفس الطريقة. والله العظيم طعم تحفة جدا، نظافة، قرمشة، يعني مستوية من جوه، خرافة جدا. تعالوا نشوف هنعمل ايه بسرعة. انا معايا هنا كمية من دبابيس الفراخ. انا طبعا غسلاها ونقعتها في مية وملح وخل لمدة كبيرة، يعني لحد ما نطفت خالص. هنعمل بقى هنا محلول هيساعدنا على التسوية. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب كوباية من السكر، كوباية من الملح، كوبايتين كبار من الشوب كده من المية، وحوالي ربع كوباية من الخل. هنقلب كل الحاجات اللي احنا عملناها دي في الطبق، وبعدين هبتدي اجيب كل الفراخ بتاعتي، وهنغزها كده بحرف السكينة او بخلة الشيش طاووق. طيب انا ايه فايدة المحلول ده طالما انا غسلاها ومنضفاها كويسة زي ما انتوا شايفين؟ انا بعمل كده علشان بدل يعني مسلوقها، وفي ناس بتسلق والكلام ده، او بتحمر، بتعمل التتبيلة وتحمر على طول. بس بتكون نية وفيها دم من جوه. لا، المحلول ده هنقعه فيها لمدة ساعة او نص ساعة زي ما تحبي، هيساعد لي على التسوية، وده هنشوفه في اخر الفيديو. انا خلاص هنا قعدتها المدة اللي انا عايزاها، وخلاص هبتدي بقى اشطفها واصفيها كويس جدا. هعمل بقى انا عندي تتبيلتين، تتبيلة سائلة وتتبيلة جافة. التتبيلة السائلة والجافة نفس المكونات، هي بالظبط، ولكن واحدة هتتعمل بالمية والتانية هتفضل جافة زي ما هي. طيب هي عبارة عن ايه؟ انا هحط كوبايتين من الدقيق، عليهم نص كوباية من النشا، وتوم باودر وبصل باودر وبابريكا وكاري وملح وفلفل. بس خلاص مش هحط اي حاجة تاني. هجيب بقى المية بتاعتي وابتدي اخلط كل المكونات دي مع بعض. انا عايزة القوام يكون زي البانكيك، يعني مقارب كده لقوام البانكيك. طيب اخلط كويس علشان مش عايزة اي تكتلات معايا خالص في الخليط. خلاص كده هنزل بقى بكل الدبابيس اللي معايا، دخليهم بقى كلهم في بعض كده علشان كل الخليط اللي هو السائل ده يمسك في الدبابيس. هسيبهم بقى شوية وهعمل الكفر اللي هو الجاف. نفس المكونات زي ما انتوا شايفين، انا مغيرتش حاجة خالص. كوبايتين من الدقيق، نص كوباية من النشا، توم باودر وبصل باودر وملح وفلفل وبابريكا وكاري. الكاري هو اللي مديها اللون الاصفر الذهبي الجميل قوي ده. انا حطيت هنا التتبيلة الجافة في الكيس علشان تسهل عليا وما تبهدليش المطبخ. وكمان يعني بتسهل عليا عملية الكفر. همسك بقى الدبوس، بس هخليه قبل ما اطلعه كده ان هو يكون عليه كل المادة اللي هي السائلة دي، او الكفر السائل، عايزاه يتشمع كده كله. بصوا بقى بعد ما حطيته في الكفر الجاف بيطلع زي الفل. ناخد اتنين اتنين او تلاتة تلاتة ونحطهم في الكيس، ونهز الكيس كويس، ونبططه كده بايدينا زي ما انتوا شايفيني بالظبط، وابتدي اعمل الكمية اللي معايا. انا طبعا في الوقت ده انا كنت حطيت الزيت على النار. انا كده رحت اشوفه وارجع لكم تاني على طول. حطيت الزيت على النار، بس انا بقى حطيته في حلة. ايوه حلة، علشان الحلة دي بستعملها دايما في الآلية بتاعت الحاجات اللي محتاجة زيت غزير. وطبعا الكوكي من الحاجات اللي محتاجة زيت غزير جدا. الزيت اول ما يسخن معايا هبتدي انزل بيه بالفراخ في الزيت. تمام كده. اول بس اول بس ما يعملوا معايا كده شوية، يعني تقعد في الخلط في في الزيت شوية.
ههدي النار عليها واغطيها شوية. خلاص كده معايا الفراخ طالعه بلونها حلو قوي وذهبي وجميله. عايزه تدوسي عليها في السوا شويه براحتك. انزل بالكميه التانية على قد ما الحله او الطاسه بتاعتك تاخد. وادي كده انا ما عملتش كل الكميه اللي معايا، انا عملت 6 دبابيس بس، ورجعت قليت 2 كمان يعني وحطيت الباقي في الفريزر. شايفين لونها تحفه جدا جدا جدا، والله طعمها حكايه. نضيفة قوي وقرمشتها جميلة جدا. انا بقى هوريكم من جوه ازاي هتكون مستوية وجميلة. هنوريكم واحنا بناكل عائشة هتوريكم وهي بتاكل ازاي الفراخ من جوه مستوية وحلوة قوي. شايفين لونها ذهبي، عايزة تزودي عليها اللون، يعني اللون يبقى غامق عن كده شوية اوكي. عايزة اقولك على حاجة، انت لو عايزة الكفر يبقى اكبر من كده بعد ما بتحطيه، يعني انت بتاخديه من المادة السائلة تحطيه في المادة الجافة، عايزاه اكتر تاني ارجعي بيه على المادة السائلة تاني وبعدين على الجافة تاني، هيعمل معاكي كفر اكبر. انا اسفة طبعا على الكادر بتاع الصورة ان هو بيبقى مقلوب كده. بصوا انا عايزاكم تركزوا كده، شايفين مفيش دم خالص من جوه، اللحم مستوي جدا وابيض. شايفين حتى العظم نفسه مستوي وما فيهوش اي نوع من الدم. شايفين؟ اتفضلوا معانا بقى بألف هنا وشفا. عملنا جنبيها شوية مكرونة وكول سلو وخلاص على كده كفاية قوي والكاتشب طبعا والمايونيز. تمام كده، يلا جربوها بقى وانا متأكدة ان شاء الله ان هي هتعجبكم. للمرة التانية انا اسفة على ان التصوير كده الكادر مقلوب. يا رب تعجبكم الوصفة. السلام عليكم.